السلام عليكم. يلا نصلي على النبي ونقول احلى وصفة اقتصادية للفراخ البانيه. انا عملت الكمية دي كلها زي ما انت شايفاها كده، عملتها ب3 قطع فراخ بانيه. سهلة جدا، الطريقة بسيطة، من غير فول صويا، من غير برغل، من غير اي حاجة خالص هنضيفها للفراخ غير حاجة واحدة وموجودة في البيت عندك، هنقولها من خلال الفيديو. انا دلوقتي بحفظه في الفريزر بالطريقة دي، هوريكي من خلال الفيديو هنعمل ايه وخطوة بخطوة علشان تطلع معاكي الكمية دي كلها. يلا نسمي الله ونبدأ مع بعض بالمقادير. حاجات موجودة في كل بيت، عملت يعني يعتبر 25 واحدة ناجتس من 3 قطع بانيه. هنبدأ مع بعض بالمقادير. هنجيب 2 بطاطس، ما يكونوش كبار قوي، وسط كده. هنسلقهم، هنحطهم في الحلة وهنحط عليهم شوية مية وهنسيبهم يغلوا على النار لغاية ما البطاطس تستوي. انا عايزة البطاطس تكون مستوية ومهرية كمان. بعد كده هنجيب 3 قطع بانيه زي ما انت شايفة كده. بجد الفيديو ده مصداقية جدا، انا هعملها معاكي خطوة بخطوة، وطعمها في منتهى الجمال، احلى من الناجتس بتاع بره. هنعمله في البيت وبمقادير سهلة وبسيطة جدا، وكمان ضامنة اللي انت بتأكليه للاولاد هيعجبهم جدا. اديهم معاه في المدرسة. اعمليه غدا. الوصفة دي حلوة قوي للعائلة، مثلا في عيلة كبيرة مش معاها او كده. الفكرة دي سهلة وبتوفر كمان. من 3 قطع بانيه زي ما انت شايفة كده، 3 شرايح بانيه. عملت الكمية اللي انت شايفاها دي كلها. هقطع بس ال3 قطع علشان يكون سهل معايا في الفرن. اهي انا بس بقطعهم كده تقطيع عشوائي، وبعد كده هحطهم في كبة الخلاط. مش لازم يكون عندك كبة، في كبة الخلاط كمان هنعملها. يعني عملنا كل حاجة في البيت وبسهولة جدا وسريعة، وكمان مش هتاخد معاكي وقت، هتعملي من حاجة واحدة كمية. لو عايزة تضعف الكمية براحتك، انا بس بديك الاساس وانتي براحتك. اهي الكبة بتاعة الخلاط، هبدأ احط فيها شوية بشوية لغاية ما يتفرموا بالشكل اللي هتشوفيه دلوقتي. اهو انا هبدأ دلوقتي احطهم على الخلاط، وهبدأ افرمهم لغاية ما يبقوا معايا مفرومين بالشكل ده. انا فرمت الجزء الاولاني وبعد كده حطيت الجزء التاني. بتفرمي حبة بحبة علشان ما تقليش على الكبة وتبدأ تفرملك كويس. وهي فرمت كويس جدا زي ما انت شايفة كده، واهي نضيفة مفيهاش اي حاجة. اهي هفرمها بعد ما فرمتها بالشكل ده كده. دي اول خطوة خلصت معايا، او تاني خطوة. اول خطوة اللي هي البطاطس اللي احنا سلقناها، تاني خطوة ان احنا فرمنا الفراخ بالشكل ده كده. خلاص هي خطوتين، نفرم الفراخ ونسلق البطاطس. ومعايا شوية بهارات، معلقة كبيرة من النشا، ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر، حطيت بابريكا، ممكن تحطي كاري، 7 بهارات، ممكن تحطي بهارات فراخ، ملح، فلفل اسمر، ده ضروري الفلفل الاسمر. اي بهارات عندك حطيها، ممكن تحطي توم وبصل بودر. انا ما بقيدش البهارات، البهارات اللي انت عاوزاها حطيها جواها. دي بتديكي طعم للفراخ وانتي بتاكليها. بجد طريقة حلوة جدا وسهلة. هبدأ انزل بالبطاطس كده وهرستها كويس جدا بالشوكة. تمام. وبعد كده هضيف البهارات اللي انا حطيتها زي ما قلتلك، معلقة كبيرة من النشا، ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر، والبهارات اللي انت عايزاها، والملح حسب رغبتك. تمام. حطيت زي ما قلت لك بابريكا، كاري، حطيت بس شعرة بسيطة من الكركم، وحطيت كمان فلفل اسمر وملح. والبهارات الفراخ اللي عندك او 7 بهارات، حطي برضو شعرة منها علشان تدي طعم للفراخ. زي ما قلت لك ما بقيتكيش في حوار البهارات ده، زي ما انت عايزة حطي جواه. هبدأ بقى اعجنها بايدي كده، اعجنها كويس جدا عشان كل البهارات والبطاطس والفراخ يخشوا جوه بعض كويس جدا. بعد كده هجيب كيس تلاجة وهبدأ افرده بالشكل ده، قطعته نصين. وهبدأ اجيب شوية من الزيت وادهن الكيس كده علشان خاطر ما تلزقش معايا، لان هي بتبقى بتلزق شوية، عشان تسهل معاكي في الفرد. بعد ما دهنت كيس التلاجة كده، هبدأ احط القطع من الفراخ. شايفة انا هحط، شوفي حطيت قد ايه، ولسه كمان الطبق مليان. يعني انا حطيت كمية كويسة جدا من الفراخ على الكيسة، ولسه الطبق برضو مليان زي ما هتشوفيه دلوقتي.
هبدأ بقى افردها كده واسويها كويس جدا واساوي سمكها. ابدأي افرديها بالكيس، بيكون اسهل معاكي بالكيسة اكتر من ايديكي كمان. اهي شوفي ناعمة جدا وبتتفرد معاكي بكل سهولة في الكيسة، من الكيسة كده. اهي خلاص بقت جاهزة معايا وسويتها. ممكن تقطعيها بقى بالكوباية زي ما هوريلك دلوقتي برضو، ممكن تقطعيها بالسكينة بسرعة. ممكن لو عندك قطعات اللي هي القلوب، الوردات، اللي قطعات اللي هي الأطفال بيحبوها دي، الحاجات الأشكال دي، اه، قطعي بيها. يعني أي حاجة قطعي بأي حاجة، قطعي بالسكينة زي ما وريتك دلوقتي. هي ناعمة جدا، ممكن تقطعي بالاسباتيولا كمان، سهلة جدا واقتصادية جدا وحلوة، وطعمها كمان روعة بجد، مش هتسيبيها. وكل ما هتجيبي فراخ لازم تعملي الوصفة دي. انا بعملها دايما. اهي شايفة سمكها، شايفة الكمية اللي معايا عملتها قد ايه، ولسه كمان في الطبق. اهو بصي الطبق كمان لسه فيه. يعني كمية حلوة جدا عملتها. من تلات قطع بانيه عملتهم قدامك اهي، وعاملة معاكي خطوة بخطوة علشان خاطر مفيش حاجة تقع منك مثلا وتبقى صعبة معاكي. لا ده هي سهلة جدا. ورصتها كده على القطاعة بالشكل ده كده. هبدأ اعمل كمان، هوريكي برضو شكل تاني بايدي بطريقة سريعة. هكورها كده بايدي، برضو ايدي تكون فيها زيت علشان خاطر تبقى سهلة معاكي في الفرد. هكورها كده في ايدي، وهبدأ اعملها شكل الصدور اللي بنجيبها جاهزة من بره، زي الناجتس كده اللي بنجيبها جاهزة. اهي بتبدأي تسوي فيها يمين شمال فوق تحت كده لغاية ما تبقى معاكي شبه الصدور اللي بنشتريها من بره. اهي مش ده شكل الصدور اللي احنا بنجيبها من بره؟ بجد حلوة قوي، جربيها. ودعموني باللايك والاشتراك علشان يوصلكوا فيديوهاتي. ويا جماعة حطوا اللايك، اللايك مش هيفيدكم بحاجة غير انه هيفيدني انا، انه يرفع لي الفيديو وكل الناس تشوفه وكل الناس تجربها زي ما انا عملتها بالشكل ده. اهي برضو طريقة تانية بوريك انها سهلة معايا في الفرد جدا. بالكيسة كده بفردها بايدي، مش محتاجة نشابة ولا اي حاجة، بايدي كده فردتها وبالكيسة. والكيس تكوني دهناه شوية من الزيت زي ما انت شفتي كده. هبدأ اوريكي طبعا تقطيعة تالتة. انا وريتك تقطيعتين، مرة بالسكينة ومرة بايدي ومرة بالكوباية زي ما هتشوفيها دلوقتي. انا قلتلك زي ما انت عايزة القطعات اللي عندك قطعي بيها. اهي كوباية هجيبها بقطعها بالشكل ده كده. اهو شايفة عملتها على شكل دواير بالشكل ده كده. وده سمكها برضو تمام. قطعتها برضو تاني اهو. كل الزيادات اللي موجودة في الحروف دي بلمها وبعملها تاني عادي جدا لغاية ما تخلصي الكمية كلها. اهو شايفة بقطعها بالكوباية بكل سهولة وبشيلها وبسويها. كل الخيوط اللي بتمسك فيها دي بتبقى موجودة في الفراخ عادي، اللي هي الخيوط البيضة دي بتشيليها وبترميها علشان دي خلاص مش بتتفرم في الكبة اللي هي العادية بتاعة البيت. آه، اهي بالشكل ده انت بتشيليها وترميها عادي، هي بتبقى موجودة في البانيه. خلصت خلاص الكمية كلها. شايفة الكمية عملتها لي قد ايه؟ بجد الكمية دي لو انت اشتريتيها من بره هتشتريها بمبلغ وقدره، ومش هتكون بنفس النظافة اللي انت بتعمليها في البيت، ولا عارفة حاطة فيها ايه، ولا بيبقى موجود فيها ايه بره. انت بتبقى عارفة حاطة فيها ايه لأولادك. بجد طريقة حلوة قوي وسهلة. شايفة الشكل؟ بعد كده بقى هجيب طبقة التغليف. طبقة التغليف عبارة عن جبت بيضة وحطيت عليها كوباية من اللبن. تمام. بعد كده الطبق اللي هناك الابيض ده دقيق. انا حطيت على اللبن والبيضه شعره من الفلفل الاسمر وشعره من الملح. والطبق اللي هناك ده دقيق. والطبق اللي جنبه ده بقسماط او فيجيتار، اللي عندك استعمليه. تمام. او فيجيتار جاهز. انا حطيت بقسماط وكل حاجه محطوط عليها توابلها. هي بس اللبن والبيض انا حطيت عليهم شعره من الفلفل الاسمر وشعره من الملح عشان خاطر بس اطعم اللبن والبيضة كمان. بعد كده هجيب بقى قطعة من البانيه ده، هو احنا مش هنقول عليه بانيه، احنا هنقول عليه ناجتس. هنحطه في الدقيق، وبعد كده هحطه في اللبن او الخليط اللبن والبيض. وبعد كده هرجعها تاني عشان اعمل طبقة تمسك عليها طبقة البقسماط، وتبقى تدي كده طبقة مليانة معاكي، مش طبقة خفيفة زي ما هتشوفيها دلوقتي. معلش على شكل ايدي، انا بس بشتغل بسرعة عشان اوريكي الشكل المظبوط بتاعها.
اهي شايف الشكل. وعملت لها كمان سمك طبقة التغليف حلوة جدا، دقيق بعد كده لبن بعد كده دقيق بعد كده لبن بعد كده بقسماط، تمام، مرتين علشان تعملي طبقة تغليف حلوة للبانيه او الناجتس اللي معاكي، وتبقى حجمها كده تبقى مقلبظة معاكي وتبقى حلوة. اهي شايفة الشكل. بعد كده بحط تاني في الدقيق. معلش نسيت اقول، بعد ما نخلص الكمية والتقطيع قبل ما نحط في طبقة التغليف، حطيها في الفريزر حبة بس عشان خاطر الفراخ تشد معاكي وتبقى متماسكة معاكي وانتي بتشتغلي في الطبقة دي، تمام. وبعد ما نخلص برضو حطيها برضو في الفريزر شوية لو هتستعمليها، يعني لو هتستعمليها على طول حطيها برضو في الفريزر شوية بس تتمسك معايا طبقة التغليف. اهي زي ما انت شايفة كده انا حطيتها في الفريزر شوية، وبعد كده طلعتها وهقليها معاكم. لو مش هتقليها وهتخزنيها في الفريزر زي ما انا هعمل كده، انا خزنتها. اهي بتحطي الفراخ زي ما انت شايفاها كده في الطبق. بعد كده بحط عليهم الكيسة، بحط عليهم كيسة، اي كيس تلاجة عندك بالشكل ده كده، وبتخزنيها في الفريزر الكمية اللي انت عاوزاها. لو مش عايزة تعملي او مش عندك طباق كتير، اعملي الطريقة دي، حطي الكيسة كده وافتحيها، كيس تلاجة افتحيه، وبعد كده حطي عليه الناجتس، وبعد كده اقفلي الكيسة وحطي الطبقة التالتة، تمام. بس ما تكتريش قوي علشان خاطر ما يتهرش منك قبل ما تحطيه في الفريزر. خلاص. بعد كده حطيه في الفريزر، وقت ما تكوني عايزه تطلعي من الفريزر وحطي في الزيت سخن زي ما هتشوفي دلوقتي على طول، ما تسيبوش يفك. خلاص. طريقته حلوه جدا بجد، بسيطه سريعه، ما خدتش مني وقت خالص، وعملت لي كميه هايله زي ما انت شايفاه. هي شايفه شكله. بجد لو انت جبتيه من بره بالكميه دي مش هتدفعي فيه مبلغ وقدره. يلا هنقليه مع بعض بقى في الزيت. الزيت يكون سخن شوية، مش زيت غزير، شوية زيت في الطاسة. بعد كده بحطهم زي ما بنقلي البانيه عادي جدا. شايفة قطعة البانيه قد ايه، كأنك شارياها من بره، كأنك يعني مش عاملاها في البيت، وبجد طعمه روعة روعة روعة. جربوه وهتدعولي، ودعموني باللايك وصلوا على النبي وسموا الله كده وانتوا بتعملوه، ودايما اذكروا ربنا وانتوا بتعملوا الوصفة، اي وصفة علشان تطلع معاكم وصفة ناجحة وفيها بركة ربنا، وبتكون حلوة جدا. اي وصفه تعمليها حتى وانت واقفه في المطبخ اذكري ربنا دايما. الذكر ده بيخلي الوصفات معاكي تطلع كويسه جدا. غير كده كمان بتكسبي حسنات لنفسك عند ربنا. يلا اهي دي الناحيه التانية. لما قلبته انا ما بقلبوش ولا باجي ناحيته، اول ما احطه في الطاسه بسيبه لغايه ما ياخد لون زي ما انت شايفه كده، وبعد كده ببدا اقلبه على الناحيه التانية كده. خلاص بعد ما استوى انا طلعته من الزيت اهو بالشكل ده كده، اهو شايفه شكله. هنشوفه بقى مع بعض ونسمع صوت كده ونشوف القرمشه بتاعته وانت بتقطميه. شايفه مقرمش جدا والطبقه متماسكه عليه ومستوي من جوه وطعمه في منتهى الجمال. انا دقته برضو اول ما استوى، هي سخنه شويه وانا مش عارفه امسكها عشان هي لسه طالعه من الزيت. شايفه باين قوي من الطبقه اللي فوق ان هو مقرمش وحلو جدا. جربوه بطريقتي وان شاء الله الطريقه هتعجبكم. ونفرغ كمان من جوه عشان خاطر البيكنج باودر اللي احنا حطيناه ونفش الفراخ. بجد طريقه حلوه وسهله، جربوها وان شاء الله تدعولي. تنسوش بقى في اللايك والاشتراك علشان يوصل لكم الفيديوهات اللي بنزلها. بألف هنا وشفا على قلبكم، ويا رب تكون الوصفه عجبتكم وهتوحشوني جدا. مع السلامه.